عقد وزير الموارد المائية والري هاني سويلم اجتماعا لمتابعة إجراءات التعامل مع ارتفاع مناسيب مياه البحر المتوسط نتيجة للتغيرات المناخية أمام مصبات المصارف الزراعية تنتهي عند البحر المتوسط، وأيضا مقترحات هيئة الصرف للتعامل مع هذه المصارف. وقد وجه سويلم بتشكيل فريق عمل من المركز القومي لبحوث المياه ومصلحة الري وهيئة الصرف ومصلحة الميكانيكا والكهرباء وهيئة حماية الشواطئ وقطاع الإدارة الاستراتيجية لدراسة التأثير السلبي المتوقع من ارتفاع منسوب سطح البحر ووضع آلية للتعامل مع الموقف.